السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هعمل لكم ريفيو عن ماكينة القهوة الأمريكي من بلاك اند ديكر، وهقول لكم ازاي تستعملوها وتطلعوا منها أحلى قهوة. وفي آخر الفيديو كمان هقول لكم على عيوبها اللي اكتشفتها خلال استخدامي للماكينة. فهي بسيطة جدا في الاستعمال، وكمان سعرها رخيص جدا بيناسب كل الفئات، وخفيفة جدا في الوزن، نقدر ناخدها لأي مكان سواء الشغل أو في رحلة. وهي مخصصة كمان للقهوة الأمريكي، ودي كانت أهم المميزات. استنونا. يلا بينا دلوقتي بقى نفتح الكرتونة مع بعض. طبعا دي الفاتورة انا جايباها من سوق دوت كوم، سعرها رخيص جدا يناسب كل الفئات زي ما قلت لكم. هي بحوالي 300 جنيه، وكمان الشحن مجاني. التغليف كويس جدا وبيحافظ على المنتج اللي انت شارياه. دي طبعا الكرتونة الاساسية بتاعتنا. اول حاجة طبعا فيها الكتالوج، ده بيحتوي على الكتالوج والضمان وكل حاجة فيها. ودي وصلة الكابل الثلاثي بتاعها، الماكينة نفسها. اول حاجة طبعا هنحوشها هي الفيشة اهي. بنفك البابلز بتاعها كويس جدا وبالراحة خالص علشان ما فيش اي حاجة تتكسر. ولاحظوا ان في مج جواها ممكن يقع منك في اي لحظة، فحاولي تحوشي البابلز بالراحة خالص. تمام. انا ده المج بتاعها جميل جدا، وهو سيراميك، والخامه بتاعته جميله جدا جدا بجد. الجوده بتاعتها حلوه قوي بالنسبه كمان للسعر الرخيص ده. ودي من اكتر الحاجات اللي عجبتني جدا. ده طبعا الكيس اللي متغلف، يعني متغلفه بكذا حاجه علشان بس ما تتكسرش مننا. دي كل المحتويات بتاعت الكرتونة بتاعتنا، من كمج وكتالوج والوصلة بتاعت الكابل وكل حاجة. ده الكتالوج، فيه ورقة في النص حافظي عليها، دي ورقة التعليمات، لازم ان انتي تقرأيها كويس جدا، لانها هترشدك على معلومات مهمة جدا جدا لاستعمال الماكينة، وان انتي ازاي تحمي نفسك منها برضو. والكتالوج بيفسر لك كل حاجة بالتفصيل، يعني انت لو حابه اي معلومه هتلاقيها في الكتالوج. وفي اخر ورقه كمان هتلاقي الضمان بتاعها، ضمانها حوالي سنه او سنتين، فانت لازم تستفسري عن الحاجه دي. المج طبعا سيراميك زي ما قلت لكم، شكله جميل جدا وسيمبل. وده وصله الكابل الثلاثي. طبعا انا هوريكم طبعا الكابل بتاعها في جلده من بره انت لازم تحشيها. دي طبعا من المميزات ان هي بتحمي كمان الكابل، وبتحطيها في الوصله، بتقدري تحطيها في اي فيشه عادي جدا. انا طبعا كده هوصلها معاكم في الفيشه علشان اقدر ان انا استعملها معاكم واحده واحده، وهجربها وهعمل منها اول كوب قهوه قدامكم. ده شكلها لطيف جدا بجد، ومن اكتر الحاجات اللي عجبتني فيها ان شكلها لونها كمان اسود جميل جدا. هبدا احوش الكيس اللي من بره، وده الكيس اللي بيحمي الغطا بتاعها. هحط طبعا المج في المكان المخصص ليه. هبدا اوريكم بقى طبعا الاستعمال من ورا. طبعا في زرار التشغيل، ده الفلتر بتاعها مميز. طبعا لازم ان انت تغسليه كل مره بتعملي فيه. وده خزان الميه، وده التقطير بتاعها، وصله التقطير لازم تحطيها طبعا في المكان اللي فيه الفلتر. اول حاجه هنا بنبدا بقى ان انت حابه ان انت طبعا الكوب بتاعها بتعايري بيه الميه، مش بتحطي اي ميه وخلاص، علشان بس ان هي ما بتفصلش لوحدها. فانتي بتحطي كميه الميه اللي انتي حباها على حسب انتي عايزه، مثلا ملو الكوب او نص الكوب زي ما انتي عايزه. دلوقتي بقى بنشوف القهوه، بنحوش التقطير. القهوه لازم تستخدمي قهوه خشنه، ما ينفعش تستخدمي قهوه ناعمه خالص، لان هتبقى صعبه معاكي في الاستعمال. طبعا بتحطي على حسب الكميه اللي انت عايزاها تقيل او عايزاه خفيف زي ما انت عايزه، وتضغطي كمان عليه. وكمان القهوه اللي انا بستخدمها مميزه جدا وجميله للاستعمال ومش غاليه كمان. هسيب لكم اللينك بتاعها في الديسكريبشن تحت، تقدري تشتريها مع الماكينه. بنوجه التقطير كمان على القهوه، لازم توجهيه على القهوه لانه بينزل نقطه نقطه على القهوه.
طبعا احنا دلوقتي بندوس على زرار من ورا علشان نشغلها. اول ما اللمبه الحمراء تنور يبقى اعرفي ان هي كده اشتغلت، ما تلمسيهاش وتسيبيها براحتها علشان بس المج ما يتكسرش منك. بتبدأ تعمل القهوة من دقيقة لدقيقتين مش اكتر من كده، ودي من المميزات اللي عجبتني فيها. وبتعملها بتقطير نقطة نقطة زي ما انتوا شايفين كده، دي برضو ميزة جميلة جدا فيها. طبعا من المعلومات المهمه جدا اللي لازم اقولها لكم ان انتم ما ينفعش تحطوا في الماكينه نفسها بدل الميه حليب، لان الحليب بيفور انما الميه بتغلي، فصعب جدا ان انت تحطي حليب. ما انصحكيش تجربيها خالص، لان هي ممكن تبوظ لك ماكينه القهوه بتاعتك. طبعا زي ما قلت لك ان انت بتعايري بالمج بتاعك على حسب الكميه، لان هي ما بتفصلش الا اذا نزلت اخر نقطه ميه فيها. كمان ما ينفعش ان انت تحطي بن ناعم، لازم تحطي بن خشن. فدي من الحاجات برضو اللي لازم اقولها لك. كمان ان انت لازم تغسلي الفلتر كل مره بتعمليها وتنظفيها كويس جدا. ما بتعملش الا مج واحد زي ما قلت لك اللي هو المج بتاعها الكميه اللي انت عاملاها. انما انت لو حابه ان انت تعملي حاجه تاني او مجات صغيره فبتعمليها في المج بتاعها وبتقسميها بقى على مجات صغيره زي ما انت حابه. وطبعا السكر بتحطيه بره، ما بتحطيش برضو في الماكينه خالص. كل حاجه من الحاجات الزيادات اللي انا قلت لك عليها دي سواء لبن او سكر بيتحط بره. ودلوقتي هبدأ بقى اقول لكم على العيوب اللي فيها من خلال استعمالي الشخصي ليها. اول حاجه في عيوبها ان هي مش بتفصل لوحدها، لازم ان انت تفصلي الفيشه. الزرار اللي ورا ده خاص بالتشغيل فقط. تاني حاجه ان هي بتعمل كوب واحد بس اللي هو الكوب المخصص ليها، مش بتقدري تعملي اكتر من كوب. تالت حاجه ان انت بتستعملي نوع قهوه واحد اللي هو القهوه الخشنه مش الناعمه، وطبعا زي ما قلت لك انا هسيب لك اللينك بتاعها في الديسكريبشن. تالت حاجه ان هي ما بتعملش القهوه التركي، علشان بس تبقي فاهمه الحكايه دي. هي بتعمل الامريكان كوفي اللي هي القهوه الامريكي. وهي دي كانت العيوب اللي انا اكتشفتها فيها. طبعا بما انكم وصلتوا لاخر الفيديو احب اشكركم جدا، ولو عندكم اي استفسار عن الماكينه سيبوه في الكومنت وهرد عليكم في اقرب وقت. وطبعا لو عجبكم الفيديو تقدروا تشوفوا الفيديوهات اللي فاتت وتعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد، واشوفكم على الف خير.